السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا كلها؟ اخباركم ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده بقى هعمل لكم وصفة غدا سهلة وبسيطة جدا وسريعة قوي. بصراحة انا مش عارفة هسميها ايه. ممكن نسميها مسقعة باللحمة المفرومة مثلا. هي شبه المسقعة باللحمة المفرومة. ممكن نسميها خلطبيطة بالصلصة لانها شبه الخلطبيطة بالصلصة شوية، مش قوي برضو. فانا بصراحة مش عارفة اسميها لكم ايه، بس مش مشكلة الاسامي، المهم انها وصفة جميلة جدا وان شاء الله هتعجبكم. يلا نبدأ مع بعض. هحتاج هنا نص كيلو من اللحمة المفرومة، وهحتاج بصلاية كبيرة مبشورة ومعلقة ملح صغيرة ومعلقة فلفل اسمر ومعلقة بابريكا صغيرة، ده كده عشان اللحمة المفرومة. هنجيب بقى بطاطستين كبار متقطعين حلقان زي ما انتوا شايفين كده رفيعة، وهنقطع فلفل اخضر برضو قطع كده مربعة، وحلقان بصل وبتنجان اسمر رومي. وهحتاج هنا حوالي كوبايتين كبار من صلصة الطماطم، وهحتاج معلقة فلفل اسمر وملح وبابريكا وتوم بودر معالق صغيرة، دي عشان الصلصة. هنجهز الاول اللحمة المفرومة، هنحط عليها البصل ونحط عليها البهارات بتاعتها، الملح والفلفل الاسمر والبابريكا. هنخلطهم كويس جدا مع بعض. كده اللحمة بتاعتنا بقت جاهزة. هنجيب بقى بقية الخضار عشان نبدأ نرصه في الصينية. الاول هنجيب كده بطاطساية، وهنجيب واحدة بتنجان، بعد كده واحدة فلفل وواحدة بصل، وهنحطهم كده بجنب الصينية زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده هنجيب بقى قطعة من اللحمة المفرومة، قطعة صغيرة، هندورها كده وبعد كده هنبططها نخليها تبقى شبه الهمبرجراية بس تكون صغنونة خالص زي ما انتوا شايفين كده. وحاولي ترفعيها شوية لان هي مع التسوية بتكش واللحم بيلم في بعضه، فعشان ما تبقاش تخينة قوي. وهنوقفها جنب الحاجات اللي احنا وقفناها بالشكل ده، وبعدين هنرص نفس الرصة تاني، بطاطساية بتنجانية وفلفلاية وبصلاية، وبعد كده هنوقفهم جنب اللحمة بالشكل ده برضو. هنكرر بقى نفس اللي احنا عملناه لحد ما نخلص كل الكمية اللي معانا. زي ما انتوا شايفين هي نفس مكونات المسقعة باللحمة المفرومة، بس احنا رصينها بطريقة الخلطبيطة بالصلصة، عشان كده انا مش عارفة اسميها خلطبيطة بالصلصة ولا اسميها مسقعة باللحمة المفرومة. هي في النهاية مش مهم الاسامي خالص، يعني المهم الوصفة وانها تطلع جميلة وانها تعجبكم ان شاء الله، يعني المتأكدة. هي خفيفة قوي وتنفع وجبة غدا جميلة جدا. هنكمل بقى زي ما انتوا شفتوا كده بنفس الطريقة لحد ما نخلص الكمية كلها. زي ما انتوا شايفين كده احنا خلصت الكمية كلها، بس فاض كده شوية بطاطس وشوية فلفل، قلت احطهم في جنب الصينية هينفعوا برضو ناكلهم، مفيش مشكلة خالص. بعد كده بقى هنجهز الدريسنج بتاعنا. هنجيب بقى صلصة الطماطم وهنحط عليها البهارات بتاعتها اللي احنا كنا مجهزينها. هنحط معلقة صغيرة من الملح ومعلقة من الفلفل الاسمر ومعلقة صغيرة من التوم البودر ومعلقة صغيرة من البابريكا. هنحطهم على صلصة الطماطم كده هنخلطهم كويس جدا مع بعض. احنا هنجيب بقى نص كوباية مية وهنحطها بس على الصلصة عشان نخففها شوية، لان الصلصة كانت متسبكة عندي بزيادة شوية، فانا حابة انها تبقى خفيفة كده، مش عايزاها تقيلة قوي. انتوا بقى لو هتسبكوا الطماطم يبقى ما تسبكوهاش قوي، خلوها نص تسبيكة بس. وبعد بقى ما خلطتها كويس كده مع بعضها هحطها بقى على وش الصينية بتاعتي، وهحط بقى رشة زيت كده على الوش، لان احنا محطناش اي مواد دهنية خالص فيها، بس ما تكتروش زيت علشان اللحمة فيها نسبة دهن هتنزل برضو في التسوية. بعد كده هغطيها بقى بالفويل عشان ادخلها الفرن. احنا كنا مشغلين الفرن من قبل ما نبدأ وكنا مسخنينه، هندخلها بقى الفرن لمدة حوالي تلت ساعة تقريبا وهتكون استوت. وعلى ما الصينية تستوي هنكون بقى بنحضر شوية رز بالشعرية حلوين كده يستاهلوا بقكم يتاكلوا جنب الصينية الحلوة دي. هنحط بقى معلقة كبيرة من الزبدة وهنحط عليها معلقة كبيرة من الزيت الذرة،
واول ما الزبدة والزيت يسخنوا هننزل بقى بكوباية شعرية وهنحمرها كده لحد ما نوصل للون البني الفاتح. واول ما نوصل للون الحلو الجميل اللي انتوا شايفينه ده هنحط بقى عليه كوباية كبيرة من الرز المغسول. اهم حاجة تغسلوه تصفوه كويس من المية بتاعته. هحط بقى معلقة كده من الملح وهندوقه بقى ونظبطه، وهنقلب بقى الرز لحد ما يسخن مع الزيت والزبدة عشان بقى يطلع معانا مفلفل كده وجميل. بعد كده هنحط المية بقى. طبعا انتوا عارفين تزويد المية، كوبايتين رز عليهم كوباية ونص من المية. دي كوباية رز وكوباية شعرية يعني كوبايتين، فهنحط عليهم كوباية ونص من المية زي ما انتوا شايفين كمية المية كده. هنعلي بقى النار عليه لحد ما يغلي، واول ما يغلي هنهدي بقى النار خالص، نخليها شمعة صغيرة كده عشان يستوي معانا كويس. هعمل لكم بقى جنب الوصفة الحلوة دي هعمل لكم قمر الدين. انا بعشق جدا قمر الدين. دي لفة قمر الدين زي ما انتوا شايفين كده، جبتها قطعتها قطع صغيرة ونقعتها في شوية مية عشان تطرى معايا. بعد كده هحطه في حلة على النار علشان يغلي معايا وعشان يستوي. اول ما يغلي كده بصوا هناخد قطعة ونشوفها، لو لقيناها بقت طرية خالص يبقى هي كده استوت معانا. بعد كده بقى هضربه في الخلاط، وفي الحلة اللي كان موجود فيها رجعه تاني في نفس الحلة. هضيف بقى كوباية من عصير الجزر، وعلى فكرة ده اختياري بس انا يعني بحبه كده بستلطفه بالجزر. وبعد كده هنحط نص كوباية من السكر، بس هتحلوا بقى على حسب ذوقكم وتدوقوا كده على حسب ذوقكم. هقلب السكر كده لحد ما ادوبه، وبعد كده هجيب 3 معالق كبار من النشا متدوبين في شوية مية يعني حوالي ربع كوباية مية، وهنزل بيهم كده واقلب واخلط كويس جدا. كل ده بقى وانا مشغلة النار تحت عليه. هفضل بقى اقلب باستمرار علشان النشا يدوب كويس ما يعملش تكتلات. زي ما انتوا شايفين بدأ يتقل معايا اهو شوية، واول بقى ما يوصل للتقل والقوام اللي انا عايزاه هطفي بقى عليه النار. وكده القمر الديني الجميل بتاعنا بقى جاهز، وحطيته في الاطباق زي ما انتوا شايفين. هزينه بقى برشة جوز الهند كده على الوش، ممكن تحطي سوداني وزبيب اللي انتي تحبيه. هندخله بقى التلاجة عشان يسقع، عشان كل ما بيسقع كل ما بيبقى طعمه جميل. ودلوقتي خرجنا الصينية من الفرن، هنفتح بقى عليها بقى ونشوف بقى المفاجأة الجميلة. ريحتها حلوة قوي قوي قوي، مش قادرة اوصف لكم جمالها، وطبعا طعمها هيطلع احلى من ريحتها كمان. شايفين شكلها حلو ازاي وسخنة بقى ملهلبة ما اقولكوش. هنجيب بقى طبق التقديم ونبدأ ان احنا نقدم الوصفة الجميلة بتاعتنا دي. وكمان الرز استوى وبقى جميل جدا ومفلفل وحلو قوي. هنقدم بقى مع الوصفة الجميلة دي كوباية عصير برتقال فريش، حاجة بقى جميلة تطري على قلبنا في الحر ده. وطبعا ما ننساش طبق القمر الديني الجميل اللي عملناه سوا بعد ما سقع بقى وبقى حاجة كده جميلة جدا. لو بتشوفوني لأول مرة ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وطبعا ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو الجميل ده وتكتبولي في التعليقات وتقولوا لي رأيكم ايه في الوصفة دي. انا متأكدة ان انتوا لو جربتوها هتعجبكم جدا. قد ايه وصفة جميلة وسهلة وخفيفة جدا. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. باي باي.